بالعلم تقام الدول، ولا يوجد تاريخ أو حضارة من دون علم، والعلم معروف منذ البشرية ومنذ بداية خلقها، ولكن يتطور مع تطور الإنسان، والتطور لا يحصل إلا بتراكم العلم وزيادة الخبرات بين الناس، والعلم لا يأتي إلا بعد جد وتعب. والإسلام قد اهتم بالعلم، فأول كلمة نزلت في القرآن هي اقرأ، لأن الله لا يعبد بجهل أو من دون علم. فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وصاحب العلم يتحلى بالإنصاف والاتزان ورجاحة الرأي والعقل. وأعظم ما تميز به أبو البشر آدم عليه السلام عن سائر المخلوقات بما فيهم الملائكة العلم، وعلمه هذا كان منحة ربانية ولم يكن بواسطة معلم. فقال تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها. والعلم محله العقل. وموسى عليه السلام قد سعى إلى العلم بهمة وعزيمة، وكان ذلك العلم بواسطة العبد الصالح المشار إليه في القرآن الكريم. قال تعالى: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. وسفر موسى عليه السلام وتحمله للمتاعب في طلب العلم فيه إشارة إلى قدر العلم وشرفه. ومع تقدم الحياة واستقرار الإنسان حول مصادر المياه واشتغاله بالزراعة وتربية الماشية، بدأ تطوير علم القياس والعد والتسجيل. فبدأ مصر القديم يحسب عدد الأيام بين كل فيضان لنهر النيل والفيضان التالي له، وأنشأ التقويم الذي يبدأ بالفيضان، وقسم السنة إلى 12 شهرا، في كل شهر 30 يوما، وزاد عليهم 5 أيام لتوافق أيام السنة عدد الأيام بين كل فيضان وآخر. بهذا تكون أيام السنة 365 يوما. وكان هذا التقويم أساسا لكل تقويم جاء بعده حتى يومنا هذا. وقسموا السنة إلى 3 فصول: فصل الفيضان، وفصل الزراعة، وفصل الحصاد. وأنشأ المصريون وحدات للقياس مثل الكف والذراع لحساب مساحة الأراضي التي تغيرت معالمها بعد الفيضان. وأسسوا النظام العشري في الحساب، والذي يعتمد على أصابع الأيدي العشرة، ولم يستخدموا الصفر ولا القيمة المكانية من آحاد أو عشرات أو مئات، لأنهم لم يحتاجوا إلى ذلك. فكانت الأرقام مثل 10 و100 وحتى المليون مكونة من رمز واحد. فكان 1 شرطة عمودية، وال10 على شكل كعب القدم، وال100 على شكل حبل ملفوف، وال1000 على شكل زهرة اللوتس، وال10,000 على شكل إصبع معوج، وال100,000 على شكل فرخ الضفدع، والمليون على شكل رجل جالس يضرب كفا بكف فوق رأسه وكأنه يندهش من وجود مثل هذا العدد الكبير. فعند كتابة 1,324,521 نبدأ بكتابة الرقم الأكبر من اليسار ثم الأصغر، فنبدأ بالمليون ويكرر مرة واحدة فقط. وعند كتابة 300,000 يكرر 100,000 3 مرات.
ول20,000 تكرر 10,000 مرتين، وال4,000 تكرر 1000 4 مرات، وال500 تكرر 100 5 مرات، وال20 تكرر 10 مرتين، ويكتب 1 مرة واحدة. كما عرف المصريون الجمع والطرح والضرب والقسمة والكسور، واستطاعوا حل المعادلات الخطية وحل معادلات الدرجة الثانية. ونأخذ مثالا على الضرب عند قدماء المصريين، فعند ضرب 4 في 6 يتم تكوين عمودين متجاورين. العمود الأول يحتوي على العدد 1، والعمود الثاني يحتوي على العدد المضروب وهو 4، ثم يضاف تحت كل من القيمتين ضعفهما، فتحت 1 يكتب 2، وتحت 4 يكتب ضعفها أي 8. وتكرر تلك العملية أي تضاعف الأعداد. ومن العمود الأول نختار أعدادا يكون مجموعها 6 وهي 2 و4، ومن العمود الثاني نختار الأعداد المقابلة لها وهي 8 و16 فيكون مجموعها 24. واستطاع المصريون حساب مساحة الدائرة، وتوصلوا إلى أن مساحة دائرة طول قطرها 9 وحدات طول تكون قريبة جدا من مساحة مربع طول ضلعه 8 وحدات طول. ووضعوا قانونا لحساب مساحة الدائرة، حيث يضرب طول قطر الدائرة في 8/9، وتربيع الناتج نحصل على مساحة الدائرة. واستخدم المصريون الكسور، فإذا أرادوا تقسيم 3 أرغفة من الخبز على 5 أشخاص، قاموا بتقسيم رغيفين كل رغيف إلى 3 أقسام، وقسموا الرغيف الثالث إلى 5 أقسام، وقسموا ثلث من الرغيف الثاني إلى 5 أقسام، فيكون كل قسم منه 1 على 15 قسما من الرغيف، وبذلك يأخذ كل شخص ثلث وخمس و1 على 15، فيكون الناتج 3 أخماس الرغيف. ووضع المصريون قانونا لحساب حجم الهرم، ويساوي ثلث الارتفاع مضروب في مساحة القاعدة. فالهرم الذي قاعدته مستطيلة الشكل يكون حجمه ثلث الارتفاع مضروب في الطول مضروب في العرض. واستخدم المصريون المثلث القائم الذي أطوال أضلاعه 3 و4 و5 وحدات طول في قطع الأحجار وبناء الأهرامات، وكان ذلك قبل فيثاغورس بعدة قرون، وأصبح ذلك المثلث يعرف بالمثلث المصري. كما كان المصريون أول من قاموا بحساب محيط الكرة الأرضية بعد أن علموا أن زاوية سقوط أشعة الشمس على الإسكندرية تختلف عنها في أسوان ب7.2 درجة، وعلموا أن الأرض كروية الشكل. والحديث لا ينتهي عن إنجازات المصري القديم، حيث ما احتفظوا به من أسرار كان كثيرا، فلم يكشفوا أسرار التحنيط أو كيفية بناء الأهرامات ودقة تصميمها ونوعية الصخور المقاومة للتغيرات المناخية. كما استفاد المصريون من الظواهر الفلكية، حيث علموا أن الشمس تسقط عمودية على كل نقطة من سطح الأرض مرتين في السنة في نفس التوقيت. واستخدموا ذلك في بناء معبد أبي سمبل، حيث صمموا المعبد بحيث تدخل الشمس من فتحة من أحد الجدران عمودية على وجه تمثال الملك رمسيس الثاني مرتين في العام، مرة يوم ميلاده ومرة يوم تتويجه حاكما للبلاد. حقا كانت مصر منارة للعلم، وستعود لهذا الدور، فهي مؤهلة لذلك. ومر العلم بمراحل عدة تطور خلالها. بدأ بالعلم النظري، وكان هذا العلم في بداياته على هيئة ملاحظات واستكشاف للظواهر الطبيعية، وكان الفلاسفة من يملكون زمام هذه المحاولة، ومن أهم هؤلاء الفلاسفة فيثاغورس وأرسطو. واعتقد أرسطو أن الأرض هي مركز المجرة، إلى أن جاء جاليليو وقال أن الشمس هي مركز المجرة والأرض تدور حولها. وفي البداية رفضت هذه النظرية نظرا لأن الكنيسة كانت تتبنى علوم أرسطو،
وتمت محاكمة جاليليو وسجنه في بيته حتى مماته، وكانت هذه أول ثورة علمية قلبت موازين العلوم. ثم العلم التجريبي، وأساس هذا العلم هو التجربة المبنية على الحواس والاختبار، ومن ثم القياس على هذه التجربة. ويعود الفضل لهذه المرحلة إلى علماء الإسلام مثل جابر بن حيان والفارابي وابن سينا، ليأتي ويكمل عليها نيوتن الذي اكتشف قانون الجاذبية وقوانين الحركة. ثم العلوم النسبية، وكان ذلك بعد قرون من نظريات نيوتن على يد عالم يعرف بأنه أكبر عبقري في التاريخ وهو أينشتاين، ونقضت نظرياته العلوم القاطعة وحولتها إلى علوم النسبية، فقال أنه ليس هناك علم مطلق، بل كل شيء خاضع لنسبية المكان والزمان. اللقاء يتجدد معكم. كان معكم عاكف المرسي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.